إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم تكملة للدرس فائد قمنا بتنصيب مكون يوني داك، ومكون الوظيفة تاعو، ويكون أداة ربط من مجموعة من البيانات من قواعد البيانات. الصورة الممثلة لكم واش يقدر يديرها بالكومبوزون. اليوني داك يدير لك ان دي بي كليون ما بين مونغو دي بي، انترباس، فايربيرد، اوراكلز، ولا يدير لك اون كونيكسيون ديريكت مع اس كيو سيرفر، ازور، اس كيو لايت، دايركت ويز ا اس او، ا دي بي، دي بي اف، اني داتاباز، كلاود. هذا المكون جينيرالمون يستعملوه باش يكونيكتيو في بروجي كليون سيرفر. دونك اليوم راح نوظفوه ونشوفوا طريقة العمل به على مستوى قاعدة بيانات لوكال، يعني متواجدة على الحاسوب. نستعملوا ليكزومبل باغ اكزومبل سي ماي اس كيو ال، كيما نستعملوا ان سي بانال. والسي بانال هذا جماعة اللي عندهم لي زيبرجور هذه هكا تجيك باسكو يقول لك vous êtes pas en connexion privée، لازم يقول لك سيكوريزي لا كونيكسيون تاعك. دونك نروحو نحلو ولا نلونسيو لا ماشين تاعنا. دونك هنا عندنا مشكل، المشكل تاعنا راهو في السيرفر تاع اس كي سيرفر سيرفيس. نروحو نشوفو لاجون تاعنا تاع اس كي سيرفر هو اللي مبلوكينا لاباج. هنايا نهبطو نجيو حنا نديرو هكا نحطو اس كي سيرفر، نشوفو اس كي سيرفر ريبورت هذا نديزاكتيفيوه ونشوفو نديرو ستارت. اذا ما ديماراش دونك هو شفتو هاو الاشكال تاعنا هذا. ديما يصرا اشكال كي تعود تنسطالي اس كيو سيرفر اللي يدير لك المشكل هذا. داكور، تهنينا من هذا. نرجعو للبلاص تاعنا، مازالت راهي اونكور دو شارجمون. داكور، نحلو لو سيستم دو ار ستوديو. جينيرالمون كي يكون عندك خطأ ولا عندك كومبوزون غير مفعل، اقرا هنا ثبت مليح واش راح يديماري معاك في اللودينغ تاع لوتي ولا لونفيرونمون كيما يسموه لونفيرونمون دو ديفلوبمون. اذا لقيت حاجه باغ اكزومبل فاست رابور هادو تلقاه مكانش ليسونسيبل ولا مكانش تلقاه مثلا ديوري تاع 14 جور 15 جور، دونك لازمك تشوف يا تشري يا تيليشارجي اون كومبوزون فول سورس. داكور، هادو بروجي جديد لابليكاسيون ديالي. اوكي، مشكل شويه عندي مشكل شويه طويل. داكور، ديمارنا البروجي. دونك اليوم راح نستعملو المكون اللي حكينا عليه سي لو فايل دو يوني داك. دونك حنا واش نديرو نروحو نجيبو يوني داك كونيكسيون، نحطو لتحتا عندنا يوني داك، نجيبولو يوني داك كونيكسيون نحطوه. واش لازمنا كل باز دو دوني اللي راح نكونيكتيو لها عندها ان بروفايدر. باغ اكزومبل لاكسس، لادفانتاج، عندك كاع كامل لي باز دو دوني عندهم ان بروفايدر. حنا راح نخدمو اليوم راح نخدمو مع ماي اس كيو ال. دونك نطلعو ماي اس كيو ال هنا.
بروفايدر MySQL Uni Provider. نبداو نكليكو دوبل كليك هنايا نخيرو MySQL السيرفر تاعنا هنايا. دونك هنايا لازم كي دير هنا تكليكي على الفلاش راح يبلوكيك البيسي باسكو راح يحوس على باز دو دوني. بس حنا على بالنا بلي جينيرالمون كي تكون باز دو دوني لوكال هاد لادريس اي بي هي السيرفر نتاعنا حنايا تاع الروت نتاعنا. دونك نديرو روت، دونك نجيو لهنا نديرو هكا ونشوفو شكون لي باز دوني راح يطلعو لنا. لي باز دوني راح يطلعو لنا راهم موجودين هنا. كي تروح تكليكي على ادمين ماي اس كيو ال تدخل ماي اس كيو ال سيرفر تاعك، دونك يخرجوا لك كاع لي باز دوني اللي راهم ديسبونيبل. هنا واش يقول لك كان نوت 192. نو انا هنا غلط، هنايا راهي 127. انا ديريكت نجيو لهنا اوب عطانا لي باز دوني. هادو لي باز دوني هادو هما نفسهم اللي متواجدين في اللوكال عندنا حامل. داكوغ واش نديرو؟ نديزاكتيفيو لوغين كونت ونديرو كونيكتي. كي نديرو كونيكتي اذا شعل البوطون فير انا اوكي، اذا ما شعلش البوطون فير وجاك ميساج دايره بلي راك غلط. دونك حنا كونيكتينا نروحو نجيبو ان دي بي جريد، ان دي بي جريد حطوه. هذا روماركيو لو نو تاعو تي بي جريد داتا كونترول، وعندك كونترول دي دوني عندك زوج. حنايا جينيرالمون نستعملو المكول المعروف عندنا داتا نو تي بي جريد هكا نحطوه. عندي بي جريد عادي نورمال، نزيدو عندي بي نافيغاتور دي بي نافيغاتور كيف كونيكتي. دونك واش رانا مدايرين دوني نورمال عادي. نجيو هنايا دركا كونيكتي لازمتنا اون ادو تابل، مش ادو تابل صافي لازمتنا اون تيبل اللي حنا نستعملو اليوني تاعك تيبل كيف عاديك. نزيدو لها داتا سورس كيف داتا سورس كيف نستعملو تاع الاني داك. نسيليكسيونيو لي دو نروحو سورس داتا كيف داتا سورس سي داتا سيت تاعها نحطو لها تيبل. هنايا ديجا هز لو نون دو كونيكسيون دو تابلو، نهبطو ديريكتومون فيغ لا تايبل نيم. خيرو باغ اكزومبل دي سي هوب ديمارات لا تابل راهي عندنا اون توتالمون كاينه. دوبل كليك طلعو لي شامب حطو كلش سيليكسيونيوهم كيف لا ميثود. نهبطو هنايا ونديرو لو سون سوبريميو لو شيفر هذا باسكو لي نديرو 100 ولا نديرو 200 باش يكونو شويه لي شعارات. درنا 2200 هكا عفوا. دونك هاي خرجت لنا لابابل تاعنا وكونيكتينا. درنا اون ابليكاسيون تكونيكتي لان سيرفر لوكال اللي نقدرو نستعملوه كوم سيرفر في ريزو، ولا نقدرو نديرو تو لي زوبيراسيون. نجيو نكليكيو هنايا هكا بلا دروات نديرو فايل اديتور ونكليكيو كونترول اف يجيبهم لنا كامل ونقدرو نحطوهم هنا عادي ونستعملو لي زوبيراسيون عادي كيما مارفين نستعملو مع لي زوتر عادي. خلاص كي نديرو تيست نيكزيكوتيو نشوفو عطينا مكان حتى ايرور. حنا روماركيو لتحت مكان حتى ايرور
راني نفوتها يتبدلو نورمال عادي. دونك فهمتو لو برانسيب هذا. دوكا نحاولو نكونيكتيو اون باز دو دوني ا ديستون. واش معنى اون باز دو دوني ا ديستون؟ نفترضو انك نانستالي ان سيرفر في بلاصة، السيرفر هذا على بالك في لادريس اي بي، على بالك في لو بور، على بالك في كلشي. جينيرالمون نستعملوها باغ اكزومبل إذا استعملنا اون ابليكاسيون لا باز دو دوني تاعها في الويب، وحنا لي زابليكاسيون تاعنا راهم سور ديسك. دونك باش نكونيكتيو للويب واش نديرو؟ نكليكو دوبل كليك هنايا، نجيو اماس اس كيو ال. دونك نفتح هنايا، نجي نهز لادريس اي بي نتاعي تاع السيرفر تاعي، نحطها لو نون دوتيليزاتور تاعي والمود باس تاعي فاسيل ا بازوني. فو اسيي كونيكتي وي خرج لي واش كاين في الاخرى تاعي، واش عندي كامل. ندير اوكي، نهز لاطابل تاعي كيف لو ميم برانسيب باش ما نحيو الغلطه تاع قبيله، نحيو هاد لي شون كيف سوبريمي، نديرو اجوتي. واش راه يقول لي؟ راه يقول لي does not exist، يعني لو نون دو طابل ماهوش هو الصحيح. كي نروح لهنايا نهبط لتحت في لاطابل طابل نيم، نلقى على اكزومبل نكليكي عليها دوات، ندير لها اوفرفير. دوك تتشارجا لاطابل، دوكا راه يكونيكتي لاطابل او نيفو د الانترنت، يشارجيها. كي تتحل نحملوها انا باسكو لاطابل هاي ليك لاطابل اللي كنا نحكو عليها راهي لهنا. ندخلولها، دونك طق تلقات لاطابل، نجيو كليكو هنا نديرو اجوتي اب ابليشن. في الميم برانسيب نحاولو نفس لا ميثود، نحطو لابليكاسيون كونيكتيو لها، نديرو العملية نفس العملية كيما كنا نخدمو قبيل كيف دابا كتجبد تحط فاسيلمون كيف دي بي جريد داتا كونترول دي بي نافيغاتور، كيف لا ميم خدمة، مي اختلاف يكون غير في لو كومبوزون دو كونتاكت. كيف تجي هكا تسيليكسيوني دو، تروح للداتا سورس تاعهم، تعطيهم اخر وهاي خرجت عمرت لاطابل. نديرو لها تيست. هاي تخدم لاطابل نورمال عادي، ما كان حتى بروبليم. بليس نعمر دات زين نحطوها هكا دابا كيف نديرولها كوبي هكا، نديرو هنايا فاليدي هوب d'avoir le champ service de voilà ouais. Par exemple هكايا اوكي، عبالي شنو لو champ هذا سيرفيس je sais pas l'essentiel. نقدرو نضيفوه من بعدا لو champ سيرفيس هذا باسكو منسيتوش. دونك راهي تخدم عادي كيف لو ميم برانسيب. باغ اكزومبل نحبو نديرو بوطون تاع لاجو، نحطوه واش راح نكتبو لو ميم نديرو هكا باش نشوفو نجبدو، يعني تضغط على كونترول بلس ليسباس تعطيك هذيك، تكتب اوني داك تحط يعطيك اون تيبل بون ايديت باغ اكزومبل نورمال عادي نفس لا ميثود اللي نخدمو مع الاخر عادي خلاص. دونك نفس لا ميثود نفس كلشي. دونك هذا هو الدرس تاع اليوم، كونيكتينا عرفنا كيف نخدمو، المرة الجاية نديرو اون لوغين، يعني النظام تاع التوثيق بالعربية لوثنتيفيكاسيون دي لوتيليزاتور. اون بليس نجيريو لي دروا داكسي
le système. Merci pour votre attention et à la prochaine. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.